يحبوها بس كريم عطه على جوه واللي تبي سوى القوة القوة سكريبت من قده يدي على يدك واقول من قدك تسربنا مجدك سكريبت من قده سكريبت من قده ارحبوا ارحبوا هذا سكريبت ارحبوا ارحبوا هذا سكريبت العز والهيبة في ختام في ختام حلقة اليوم في فقرة غدوة أتوقع إن شاء الله يمكن الحلقة القادمة راح تكون مع أخوي ساير النهار إن شاء الله وربي يقومه بالسلامة بإذن الله إن شاء الله أننا كفينا ووفينا في الأيام اللي طافت في تقديم الله يطول أعماركم جعلكم سالمين لبيك حق والله العظيم منك من الناس اللي لا استلم الفقرة نجح الله يطول والله العظيم يعني مثلك استلمت فقرة ساير النهار بحب الساير وبتواضع منك ونجحت الفقره لتكميل مسيره ساير وطلعته بالشكل الزين لين يجي صاحبه هذه تحسب لك والله العظيم ترى حضورك معنا وقفتك قبل شوي ترى هذه نجاح لنا احنا بعد الله يطول عمرك والله العظيم والله انك قلت شويه مش والله انك الله وين ما بغتك يا مش على الانزي لقوك الله يطول عمرك ولا في تقديم ولا في ليش والله شاهد احنا بنسخه سكريبتيه نعم هنا الوضع جعلكم سالمين والله إن كان في المتسابقين جوكر فأنا الجوكر وكان في الإدارة جوكر فهذا الله يطول عمرك يا حبيبي والله الله يبيض وجيكم والله من حسن حظي اللي معاه يعني من مثلكم وشرواكم وش عاد وش عاد بقى والله العظيم والله عز من أزهم وعز من يوقف جنبك وعلى يمينك واللي يتجملون الشاشة بكل أمانة الله يطول يعني لو مرات ها يعني أجيكم مشمر ثوبي عادي حنا راضين لكن كله لكم عسى ربي يوفقكم إن شاء الله إن شاء الله أن قدمنا الشيء اللي يليق فيكم في حلقة أو في فقرة غدوة في الحلقة الأخيرة اليوم اللي ممكن إن شاء الله تكون لي أنا في هذه الفقرة وبإذن الله بيكملها أخوي الجميل جدا ساير النهار الله يقومه بالسلامة في ختام اليوم تأكدوا دائما أني والله العظيم فخور فيكم وفي كلامكم الطيب اللي دائما تقدموه في حضور مشعل في هذا الكيان وهذا الصرح العظيم اللي له إضافة جميلة جدا على مشعل العنزي في بيتين قبل شوي عرفان ذكرني فيهن تقول من جفا قلبي أنا ما عاد بي كان واجد في حياتي واحترق ويا خفوقي لا تشره ما عليه كيف ألوم الريح وأحبابي وراي سلامتكم ونشوف الله يطول أعماركم تأكدوا دائما أني أحبكم هالكثر ونشوفكم على خير إن شاء الله سلام عليكم وجيكم بيضة الله يطول أعمارك والله أنتم ما قصرتوا والله أنكم ما قصرتوا صحيح ها سيف بالله شلون شلونك الله يكرمك هذه تخبصات أقول لك شغلي أنا شغلي باستات والله العظيم والله فنان يا عيال هذا حاط سكر حاضر يا ولد أنا أقول شغلي باستات شغلي باستات